بجوجي. شو تفكرت كل شيء؟ دار طرق عندكم. واش وقع؟ كيفاش؟ هادشي اللي كتبتيه في الورقة كامل عطيني الأشياء الأساسية منه. شوي الجمال تساقط شعر دي حاجة العاشق.
يتبعه فريق العاشق، يتبعه تشويه الجمال العاشق، يتبعه تشويه الجلد حتى بصفة عامة، يتبعه حتى مشاكل في الفقرة ديال الدار العاشق، أي حاجة عندها مشكل في تغيير الجمال والقوام الأعين عندها علاقة بالعاشق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد لوح محفوظ ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا تكلمنا
تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون بسم الله بها بدأنا وعلى ربنا توكلنا وبه استعنا وبه استجرنا بسم الله بها بدأنا وعلى ربنا توكلنا وبه استعنا وبه استجرنا بسم الله أولا وآخرا بسم الله ظاهرا وباطنا بسم الله في كل حال وحين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام ومن كل عين لام أعيذك بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه من شر عباده ومن شر إبليس وجنوده أعيذك بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده من شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخطار بسم الله يقيك والله يرعاك والله يشفيك والله يجيرك والله يجبرك والله يعينك والله يعصمك والله يحفظك والله يرعاك بسم الله يقيك بوساوس الصدر وشتات اللب بسم الله يقيك من نزغات الشياطين ومن الأسقاط بسم الله اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما ذكرت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت وما ذكرت وما قالت ما شاء الله اللهم أبطل أثر كل عين حاسدة تمنت زوال النعم اللهم أبطل أثر كل عين حارة تمنت زوال النعم اللهم أبطل أثر كل عين نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت
وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله وما قالت تبارك الله. بسم الله بسم الله تبطل كل عين حارة تبطل كل عين قوية تبطل كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت وما قالت ما شاء الله. بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فسودت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت أصابت جمالا فسودت بسم الله تبطل كل عين أصابت شعرا فأسقطت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت شعرا فأسقطت بسم الله تبطل كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت بسم الله تبطل كل عين حارة بسم الله تبطل كل عين قوية بسم الله تبطل كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله. بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فسودت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فسودت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فبدلت تبطل كل عين أصابت جمالا فسودت تبطل كل عين حارة حارة. اللهم اطفئ حرها وابرد حرها واخرج حرها وازل لداها وضررها شرها لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير ام زاغت عنهم الابصار ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وحفظناها من كل شيطان رجيم. بسم الله بسم الله بسم الله الواحد الأحد تخرج حرارة العين والحسد. بسم الله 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 الواحد الأحد تخرج حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تطفئ حرارة العين والحسد تطفئ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تطفئ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تطفئ حرارة العين والحسد تخرج حرارة العين والحسد تطفئ حرارة العين والحسد. بسم الله تخرج كل عين
عين تخرج كل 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 عين بسم الله تخرج كل عين تخرج كل عين نظرت وما ذكرت وما مرقت بسم الله تخرج كل عين نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله نظرت وما قالت ما شاء الله نظرت وما قالت تبارك الله عيون الجيران والجارات اللهم ابرد حر عيون الجيران والجارات اللهم اخرج حر عيون القريبين والقريبات اللهم اطفئ حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون القريبات اللهم اطفئ حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم اخرج حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم اطفئ حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم اخرج حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون الاقرباء والقريبات اللهم ابرد حر عيون الاقرباء والقريبات بسم الله تقبل كل عين اصابت من الاقال بسم الله تقبل كل عين اصابت من الاقربات بسم الله تقبل كل عين اصابت من القريبات بسم الله تقبل كل عين اصابت من الاقربات بسم الله تقبل كل عين اصابت من الاقارب بسم الله تبطل كل عين أصابت من الأقارب بسم الله تبطل كل عين أصابت من الأقارب بسم الله تبطل كل عين أصابت من الأقرباء بسم الله تبطل كل عين أصابت من الأقرباء تبطل كل عين حاوة تبطل كل عين قوية تبطل كل عين غادرة تبطل كل عين فاجرة تبطل كل عين فاسقة تبطل كل عين نظرت وما ذكرت وما بركت وما كبرت وما قالت ما شاء الله تبطل كل عين نظرت وما قالت ما شاء الله تبطل كل عين نظرت وما قالت تبارك الله تبطل كل عين نظرت وما بركت وما ذكرت وما قالت ما شاء الله تبطل كل عين نظرت وما قالت تبارك الله تبطل كل عين نظرت وما قالت ما شاء الله تبطل كل عين نظرت وما قالت تبارك الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت والوجه سودت بسم الله تبطل كل عين تبطل كل عين حارة اللهم اطفئ حرها اللهم ابرد حرها اللهم اخرج حرها وازل لنا وضررها وشرها بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فسودت بسم الله تبطل كل عين أصابت جمالا فغيرت أصابت جمالا فسودت أصابت جمالا فغيرت أصابت جمالا فبدلت فسودت اللهم اطفئ حرها اللهم ابرد حرها وأزلناها وضررها وشرها اللهم اطفئ حرها وأبرد حرها وأخرج حرها وأزلناها وضررها وشرها اللهم اطفئ حر كل عين وأبرد حر كل عين وأخرج حر كل عين وأزل لنا وضرر وضرر كل عين
اللهم اخرج حر كل عين، اللهم ابرد حر كل عين. اصابت جمالا فغيرت، اصابت جمالا فسودت فبدلت. بسم الله بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تدمر كل عقدة، بسم الله تحل العقد كلها، تفك العقد كلها، تدمر العقد كلها. بسم الله تحل كل عقدة عاضية، بسم الله تفك كل عقدة عاضية، بسم الله تدمر كل عقدة عاضية، بسم الله تحل كل عقدة عاضية، تحل كل عقدة عاضية في الرأس معقودة بإحكام عاضية، تحل كل عقدة عاضية معقودة عاضية. بسم الله تحل كل عقدة عاضية، تحل كل عقدة عظيمة، تفك كل عقدة عظيمة، تدمر كل عقدة عظيمة، تحل كل عقدة عظيمة، تفك كل عقدة عظيمة، تحل كل عقدة عظيمة، تدمر كل عقدة عظيمة، تفك كل عقدة عظيمة، تحل كل عقدة عظيمة، تدمر كل عقدة عظيمة، تحل كل عقدة عظيمة، تفك كل عقدة معقودة بإحكام في الرأس، معقودة بإحكام في البدن، معقودة بإحكام في البطن، معقودة بإحكام في الأمعاء، معقودة بإحكام، معقودة بإحكام، معقودة بإحكام، معقودة بإحكام، عقدت بإحكام، عقدت بإحكام، عقدت بإحكام، عقدت بإحكام، عقدت بإحكام، عقدت بإحكام، معقودة بقوة وإحكام. بسم الله تحل كل عقدة، بسم الله تفك كل عقدة، بسم الله تدمر كل عقدة، بسم الله تحل كل عقدة، تفك كل عقدة، تمزق كل عقدة، تدمر كل عقدة. إن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، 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 إن السماوات والأرض كانتا رتقا، إن السماوات والأرض كانتا رتقا، إن السماوات والأرض كانتا رتقا، كانتا رتقا ففتقناهما، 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 ففتقناهما. بسم الله وبأمر الله تحل كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، بسم الله وبأمر الله تفك كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، بسم الله وبأمر الله تدمر كل عقدة أينما كانت وكيفما كانت، تحل كل عقدة معقودة بإحكام وقوة، معقودة بإحكام وقوة، عقدت بإحكام وقوة معقولة. بسم الله تحل العقد كلها، تفك العقد كلها، تدمر العقد كلها، تفجر العقد كلها، تحل العقد كلها، تحل العقد كلها، تحل العقد كلها، تفك العقد كلها، تدمر العقد كلها، تمزق العقد كلها، تفك العقد كلها، تحل العقد كلها، تفك العقد كلها، تمزق العقد كلها، تحل كل عقدة، تفك كل عقدة، تمزق كل عقدة، تدمر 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 كل عقدة. إن السماوات والأرض كانتا رتقا، كانتا رتقا ففتقناهما، ففتقناهما.
ففتقناهما ففتقناهما إن السماوات والأرض كانتا رتقا كانتا رتقا كانتا رتقا كانتا رتقا ففتقناهما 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 يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا بسم الله والله أكبر من كل عاشق غير الجمال والله أكبر من كل عاشق بدل الجمال والله أكبر من كل عاشق سود الجمال غير الجمال بدل الجمال شوه الجمال والله أكبر من كل عاشق باعد القلوب والأجساد بين الأزواج وعطل الحب والمحبة بين الأزواج وعطل الألفة بين الأزواج وعطل المودة بين الأزواج بسم الله والله أكبر من كل عاشق عطل المحبة بين الأزواج عطل الألفة بين الأزواج عطل المودة بين الأزواج عطل المحبة بين الأزواج عطل المودة بين الأزواج عطل الألفة بين الأزواج عطل المودة بين الأزواج بسم الله والله أكبر من كل جاد عاشق والهاد عاشق والغاد أحب الجمال عاشق والغاد أحب الجمال أحب الجمال أحب الجمال أحب الجمال أحب الجمال أحب الجمال عاشق الجمال استحسن الحسن والجمال عاشق الحسن والجمال أحب الحسن والجمال استحسن الحسن والجمال عاشق والغاد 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 الله أكبر من كل عاشق والهاد الله أكبر من كل جاد عاشق والهاد استحسن الحسن والجمال أحب الحسن والجمال عاشق الحسن والجمال أحب الذوق والشكل والمظهر والمنظر والجمال عاشق بسم الله تطل كل عين يخدمها عاشق بسم الله تطل كل عين يحرسها عاشق بسم الله تبطل كل عين تقوى بها عاش نفر القلوب من بعضها باعد القلوب بين الأزواج عطل المحبة بين الأزواج عطل الألفة بين الأزواج عطل المودة بين الأزواج عاش عاش تمثل في المنام تشكل في المنام تجلى في المنام ظهر في المنام طلل العورات في المنام في الليل والروى والأحلام عاشق والغاد عاشق والغاد بسم الله تكسر حصونه بسم الله تدمر حصونه بسم الله تفجر حصونه بسم الله تكسر حصونه بسم الله تدمر حصونه بسم الله تفجر حصونه بسم الله تكسر حصونه بسم الله تدمر حصونه بسم الله تكسر حصونه بسم الله تدمر حصونه بسم الله تفجر حصونه وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث
حيث لم يحتسوا وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب بسم الله تحل العقد تكسر الحصون اللهم فجر عقدهم ودمر حصونهم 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 اللهم فجر عقدهم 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 اللهم دمر عقدهم اللهم اكسر عقدهم اللهم حب عقدهم اللهم فجر عقدهم اللهم دمر عقدهم اللهم اكسر عقدهم اللهم فجر عقدهم اللهم دمر عقدهم اللهم اكسر عقدهم بسم الله تكسر العقد ودمر الحصون وفجر الحصون تكسر الحصون لا إله إلا الله العظيم الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع والأرضين لا إله إلا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وحسبنا الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله مرهى حسبي الله ونعم الوكيل وربنا نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا الله العظيم الكريم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات السبع والأرضين لا إله إلا الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا الله وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم رب الناس ويا إله الناس يا خالق الناس يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا مجيب دعوة المضطرين يا منجي الهالكين يا إله الأولين والآخرين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين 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 وعاف مبتلانا يا رب العالمين اللهم انزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب ترفع بها البلاء وتنزل معها رحمتك والشفاء شفاء لا يغادر سقما ولا انقيدا ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيكم شفاء لا يغادر سقما ولا انقيدا ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيكم شفاء لا يغادر سقما ولا انقيدا ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما عليك باليهود ومن هودهم النصارى ومن نصرهم المجوس ومن جاورهم المنافقين ومن وافقهم السحرة ومن سلك نهجهم واقتفى أثرهم تبع خطاه اللهم لا تخلهم قائمة ولا تعلي لهم راية ولا تبلغهم مقصدا ولا غاية اللهم عليك باليهود ومن هودهم النصارى ومن ناصرهم والمنافقين ومن وافقهم والسحرة من ولاهم سلك نهجهم واقتفى أثرهم تبع خطاه اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمتهم ولا تعلي رايتهم اللهم عليك بهم من ولاهم سلك دربهم واقتفى أثرهم تبع خطاهم اللهم عليك بهم فإنهم يعجزونك وأنت عليهم قوي قدير اللهم افضح أسرارهم وأبطل أسحارهم اللهم عليك بهم ومن أرسلهم وسلطهم اللهم إنا نسألك وأنت المسؤول لا خاب من رجاك ولا رد من دعاك اللهم دمر الظالمين تدميرا اللهم دمر الظالمين تدميرا اللهم دمر
الظالمين تدميره. اللهم لا تجمع صفهم ولا توحد كلمة ربنا تعلي رايته. سألك اللهم ربي وأنت المسؤول، لا خاب من رجاك ولا رد من دعاك. اللهم أنزل رحمة من عندك تهدي بها القلوب، ترفع بها البلاء، تنزل معها رحمتك والشفاء وتشفي بها الأدواء، شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي داء ولا ضرا ولا عينا ولا سحرا ولا حسدا ولا ألما. لا إله إلا الله، وما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، وحسبنا الله ونعم الوكيل، هو ربنا نعم المولى ونعم النصير. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. رسالة غادي نوجهها لك من غادي تعيا، غادي تجي عليك واحد اللحظة، واحد الساعة ستتعب فيها، ستصبح إن شاء الله منهك القوى، ما تكون قادر حتى ترفع المسؤولية، تصبح ضعيفا إن شاء الله. فرسالتي لك هي توب إلى الله وارجع إلى الله واتق الله، لأن الله سبحانه وتعالى يريك قوة القرآن في جسدك، القرآن الذي آلمك وأوجعك وعذبك، هذا دليل على قوة القرآن، هذا دليل على قوة كلام الله عز وجل. وأنت مطالب أن تخضع لأمر الله، أنت مطالب بدلا أن ترفع المسؤولية أن ترفع السبابة إلى السماء وتقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. لأن الذي جعلك في هذه الحالة هو ربنا سبحانه وتعالى، الذي فضحك والله، الذي عذبك حتى وصلت لهذا الألم وصرخت من شدة الألم والله عز وجل، الله سبحانه وتعالى، كلام الله جل وعلا. صلى الله يهديك، صلى الله يتوب عليك، صلى الله تستفيق من هذه الغيبوبة والنوم والسبات العميق، وتعود إلى ربك سبحانه وتعالى خاضعا مذعنا تائبا إلى الله جل وعلا، باكيا نادما بعيدا عن المكر والخداع والكذب والشر والغدر. صلى الله يهديك ربما كان مصابين في ذلك وحدك، وما كان خطأ إنه سهم من أزال نسيان في طريقة في القراءة وقال كلام في بسم الشيطان الله رسولنا وبراء الله أعلى وأعلم، والحمد لله رب العالمين.